اهلا بيكم في قناة فسحة واكلة تكاوي مع غادة ومنى. معلش غبنا عليكم فترة، هنحاول الفترة الجاية ننزل فيديوهات كتير ان شاء الله. فيديو النهاردة هنعمل فيه كباب حلة، فتابعونا. بس ياريت قبل ما نبدأ الفيديو، لو دي اول مرة تشوفي فيها القناة ياريت ما تنسيش تعملي لنا السبسكرايب، تعملي لنا لايك وكومنت. هنبدأ. اول حاجة انا عملتها حطيت في الحلة معلقة سمنة وسيحتها، وجيت هنا للحمة كنت مقطعها قطع صغيرة زي ما حضراتكم شايفين. والبصل كان عندي متفرز جاهز، كنت مفرزة مجموعة في الفريزر كان جاهز عندي. بطلع البصل قبل ما ابدأ بحاجة بسيطة علشان يفك. انا سخنت الحلة، حطيت فيها السمنة وحطيت عليهم اللحمة، كنت عايزاها تتحمر قبل ما احط اي حاجة تانية. هنا اللحمة الجزء اللي تحت فيها كان اتحمر، فبدأت اقلب. حبايبنا ياريت ما تنسوش تعملوا لنا لايك وكومنت علشان ده بيشجعنا ان احنا نستمر. هنا نزلت حوالي بصلة كبيرة على اللحمة، هي زي ما انتوا شايفين اهي كانت فكت شوية. بدأت اقلب. التوابل بقى بتاعتنا: ربع معلقة فلفل اسود، نص معلقة كبيرة ملح، هنحط كبابة صيني وبهارات لحمة، وعلى حسب الرغبة بتحطي جوز الطيب. نزلت على اللحمة مية مغلية من البراد وغطيتها، استنيت حوالي ساعة ونص عشان تستوي. وكده